قالوا لي غير القالب، بس الله يستر. قدرة قادر. بس بشكل جديد. للكريم كراميل حطيت لتر حليب مع 4 ظروف كريم كراميل ونص كوب حليب بودرة وعلبة قشطة، بحركهم على البارد وبسخنهم على النار، وبس يسخنوا بحطهم جوا القالب بهالطريقة وبتركها على جنب لنجهز أطيب كيكة شوكولاتة. رح أحتاج لبيضتين مع فانيلا وكوب سكر، رح اخفقهم ل5 دقايق، بعدين بس يوصلوا لهالقوام بضيف 3/4 كوب حليب ونص كوب زيت نباتي، بخلطهم وبضيف كوب و3/4 كوب طحين و3/4 كوب كاكاو بودرة ومعلقة ونص baking powder ومعلقة ونص بيكربونات ورشة ملح، واخر شي بضيف 3/4 كوب ماء مغلي وبخلطهم خلطة على السريع وبحطهم فوق طبقة الكراميل، بتكون جمدت شوي، وبدخلها الفرن على حمام مائي، وبعدين اكيد رح نحطها بالثلاجة ل6 ساعات وبعدين بنقلبها. wow، هاي لوحة فنية. شو رأيك يا منى تدوقي أول قطعة؟ yummy، شكلها كتير حلو، لازم تعملوها قبل العيد.